دخلت أنا وحيد ما شلنا عدد يا لم دارك من حدك أخذك متعون يا لا هذا بثوري ورا جرجر عاد حق ما قال يوتم قعد حد ولا يتلا وجر عاد هم لا كيف لك ولا بخلال كم بيت دمري أنا يخلا بلك بالله وبيت ثواب زحام ولا لا ثم أكبر يا كثير قوري يا فلك حد ما يبري أنا يا فلك حد ما يبري فلك حد ما يبري على الجارة الليان نقعد يا عشان قاعد حضران غلايا دور شرين قبليو عرضو حردي يا الحمي أنا ملك ما يهادق يا اسم خلاف راي ونكتير لا سرح مجرى بسمع ريا حزرك ما يتدرى ريا ودنا قاتر اللي قلي أنا بازم صحيح أنا بازدر لا بالخنون وني بازا صوام ستايل بالخنون وني خنا كده حراري كتاتني أنا تقال كبر يا دقنا خيا وسرك كيتان اليوم دقنا خيا شلب كيتي أنا وجر زمان أنا بالشعر خصف من داري ودخلت أنا يقروا عقل يوم أنا لم تأمك نفس دمي حد يبلا أنا لازم فلك حد يبلا أنا لما صليتنا الماء لخنا سوار كجوري أنا عرح كبارم أنا قلت عرح عنقل لا حمايت يا دوالتي وسامن كنت حماد ورث الله أنا تمشي مثل واحد حيوان الله وشود مثل واحد بسال الله وملكين محلها قال لا العم أنا زنبال أنا سنارة رايا سنارة رايا أنا قاعد خزانة أمل كم زاقر أحلف صبايا وين ما تكون اللي خارط عمل يحمد أنا نخول علي أنا باللي زنبال حدقيو أنا أبو خرر نخ سويات نير أبو كيت سويو أنا بقرن نير أبو بويو شمبر عصرت الشادو أنا ملا زنبال حدقيو لا مالقاود شقي مالقاودي مالقاود شقي مالقاودي أما تلير بصح صدي وجرات هذا سرادي لا الرجارات اللي لو مسل اللي نقدايو لو من رجع روحي قدايو سنو لدرايو أنا ملا حدقيا بخرنا خبدنا أنا بخرنا خبدنا عم فرق ورم اللي وعد خدت صنح لقي
على ما زاد من حقق مسن والمد حرق ما صار عندنا شمتاز او غنجر ونطلع اخمر فلتك على القبر على الحوق غنجر ونطلع على دوان غرام لا كيس ما كيور بلا حميه حمزان قوي وري وملك عم بيطير ومر قال ابويا غاشب المهر عليك حليت عينه بدانا حليت لا تعلم انا داير عرم جرجل مسالي وديك النبي تصفي عند على رقبة الله زبل وادي دخل مسود مسلو يا مرمي العزر تخرنا يا مرمي العزر تخرنا أنا مرمي العزر تخرنا على رقبة اللي ولا شحر قبر خلي مبريو لا لازم خلي وري وخلي لا خلص وري قاقريو ما كبرت ولا رعانا صبر سانا لا قاري هنا وهمك عايكنا يقاري لا وعد انا ملغتين اول علي هدا وسر ما يكاد شبل وشبل يا من كلاني لا القبرات اللي انا من اللي ذنب اللي هادي ما زال أيوه